ثاني c'est un tapis professionnel. Professionnel. Original. Original, oui. هذا ثاني فيه sécurité، فيه هذا ال poids تاعه يلبس 100 كيلو. 100 كيلو. واه comptable، هذا ما يفوتش فوق 100 كيلو. يعني 100 كيلو plus ما يخدمش. هذاك lourd وهذا léger. صح. وماركاو le même système. ال système. هذا فيه الخيط هذا يجي هنا في الرقبة ولا وا. On sait jamais ثاني blessé ولا تعيا ولا كي يطيحك ولا toujours ينقلع منه. ينقلع باش ال tapis يحبس. يحبس. الله يبارك، الله يبارك. الخدمة تاعه ما تبقاش يخدم صعيب، هذه هي. بارك الله فيك. مرحبا بك. شكرا، بارك الله فيك، شكرا. طبعا كنا درنا جولة في القاعة تاع سيدي سعيد الموجودة قرب المسجد، وهي قاعة جديدة فيها بعض المتربصين أو الرياضيين اللي هما جاونا دوك ربعة، هما تقريبا أكثر من 10، جاونا ربعة وراهم هنا وراهم يقوموا بالتدريبات تاعهم. فيهم ملاكمين، فيهم تاع العضلات، فيهم رياضيين، يعني عندهم الرياضة مختلفة هنا. الله يبارك.